بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. كما عودناكم إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، معاكم المترشح إن شاء الله للانتخابات البلدية 2025. الشيء اللي راح نحكيه اليوم راه شيء مؤسف ومؤسف جدا. أنا كاينين بعض المواطنين ربي يهديهم وربي يصلح أحوالهم، جاو قالوا لي لكان حبيت الشعب يرشحك وتكون مثلا من قائمة الفائزين، اخدم لهم أعزكم الله، خدم لهم حاشاكم زيكوات وخدم لهم les regards. عبالك راني ما لقيتش كيف راح نهضر معاهم العباد هذوم. يعني تخمم في المواطن مسكين غير ما تخدم له الزيكوات تخدم له regards، على ما تخمملش في حاجة ملاحة ليه هكا. قال مثلا تجيني تقول لي مثلا لا درتي مزية كمسؤول روح دير مثلا تقارب مع الشركات اللي كاينين في بلديه البوني، على الاقل كل شركة تدخل لك 10 من الناس عندهم مثلا شهادات جامعية ولا عندهم مثلا des diplômes تاع formation وتاع تكوينات مهنية، ولا روح مثلا شوف العائلات اللي محتاجه مثلا دعم دعمها. تجي تقول لي روح خدم لهم الزيكوات. الحوايج هذه تخدمها البلدية بشكل دوري بلا ما نكون انا رئيس بلديه، وهذه الحوايج نعرفوها. يعني نتمنى من المواطنين يعني ما يهضروش هضرات، يعني يحب يقول هذه اللي تقيسني انا شخصيا، لاني انا ما نحبش على المواطن، انا جاي باش نخدم المواطن، وتغيدني بتحكي لي على مواطن جزائري كيما يعني راك طيح له في المستوى تاعو. انا جيت هنا مانيش حب للكرسي ولا حب للمنصب هذا، والله العظيم جيت باش نحب نخدم يعني قلب ورب للمواطنين، وان شاء الله نتكفل بالمشاريع تاعهم بالشيء اللي نقدر عليه، اللهم الا اذا كانت الحاجة هذيك مش في السلطة تاعي انا. واش راح نقول يا خوتي، سامحوني بالك كثرت عليكم، راني في قمة الغضب، والله راني في قمة الغضب. وانا كي ترشحت المرة الاولى وهضرت لكم في الفيديوهات الاولى قلت لكم راني جاي نترشح من اجل خدمة المواطن، والله لا من اجل الكرسي ولا من اجل اي حاجة. انا ما نتبوأش ولا ما نقعدش في كرسي عند ربي من بعد نتحاسب عليه يقعدني في يوم القيامة في كرسي من النار. انا حاب نخدم هذه البلاد وهذه الاحياء اللي تابعه للبلديه البوني، حاب نخدمها بعزم وصرامه، وندير معايا ان شاء الله ناس مخلصين. يعني مش راح نخلي الناس اللي راهي درك حاليا، راح نبدل ان شاء الله ناس اخرى اللي حابة تخدم البلاد وحابين يخدموا الحي والاحياء تاع بلديه البوني كامل. احنا ربي وفقنا لما فيه الخير والصلاح. وكاين حاجة زين ناكد لكم عليها، انا راني راح ندير اللي عليا وسمانيتي مع ربي راهي صادقة وصافيه، حاب نخدم صح صح للمواطنين. الا سهل لي ربي وكانت من نصيبي اهلا وسهلا، لما سهل ليش ربي l'essentiel انا درت اللي عليا وربي ما كتبش. ونشكر المواطنين يعني من كل قلبي، حاب اللي يساعدني من بعيد ولا من قريب، وحتى اللي قال لي كلمة طيبة، حتى اللي سبني في ال commentaire وهضر هضره مش ملاحة، راني نعذره لانه صح راهم عدت عليهم وعود كاذبة والناس عاد ما تمنش يا خوتي بكل صراحة. ان شاء الله يا اخوان ما نكونش طولت عليكم يا اخواني المواطنين اخواتي المواطنات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى. قبل ما نغادر راني كل يوم ندور ان شاء الله على بلديه، باذن الله السمانه دي راني programmé بوزعرور وسيدي سالم، كل مرة رايح ندور على حي من الاحياء، وبربي ان شاء الله نتفقدها ونشوف النقائص تاعها، باش ان شاء الله اذا كنت رشحت نبدا نخدم بالعقل، كل خطره نخدم حاجة حتى نكمل الامور تاع الشعب كامل ان شاء الله. ربي يوفقنا لمن الخير وما فيه الخير والصلاح. تحيا الجزائر وعاشت الجزائر حره ديمقراطية، وتحياتنا للسيد رئيس الجمهورية والسيد والي ولاية عنابه من هذا المنبر العظيم، ولا كل اعضاء الدولة دون استثناء. شكرا.